وغادي نجيب نزار. ارتاحيتي، ما غديري والو، غتبقاي تفتفي، ارتاحي صافي. قولي لي انا تتقري الطاليانيه، راه شفتك تتقري الطاليانيه وبقيت كنضحك عليك. وليتي انت كضحكي عليا. بان لي واحد الفيديو ديالك الطاليانيه وبقيت كنضحك عليك. ياكي الرئيسة ديال المكسيك كضحك على دونالد ترامب، كنتي ضحكتي عليا. صاحبي عرفتي ما كتعرفيش تنطقي بالطاليانيه، عرفتي ما كتعرفيش، راه الطاليانيه كتخرج بفمك ما مزياناش. خلصني وندير لك ونعلمك الطاليانيه. علاش كتبقاي ديري ال AI؟ لا انت طاليانيتك ديال troisième série، راه ما طاليانياش، راه ديال الضواحي، راه ماشي ديال ميلانو. انا قارية في الطاليان، انا جيت عندك الطاليانيه ديال بولونيا، عندك الطاليانيه ديال حراقه بولونيا. لا انا جيت صغيرة قريت في الطاليان، انا جيت عندي راه تا هشام مستور، راه تا هشام مستور مشى صغير للطاليان، راه هو دابا الشيء راه ماشي اي واحد مشى صغير لشي بلاصة صافي. واش فهمتي الفكرة؟ تبتي راسك شوية كي غادا انت مع الوقت. الحمد لله والله حتى بخير، الله يبعد علينا شر الخلق وصافي، وما حنايا بخير الحمد لله. البي ديال الطيارة، البي ديال الطيارة قطعتيها لنزار الصباطي. بنادم هو اللي الله يبعدو علينا. لا حاضي شي اللي كيبقى حاضي من هذا الشيء وبنادم تابعو وكذا ما كيدير والو، ما تبقايش حاضي. صح هادشي اللي قلت لك، تمشي في ال terrain ما تجريش. صح. ايوا كي دايرة انت يا ملاك؟ صح. سؤال ملاك، سؤال ملاك الصبيطي. شكون هي ملاك الصبيطي؟ ملاك الصبيطي، ملاك الصبيطي واحد الانسانة واضحة، واحد الانسانة نيشان، جات لاوروبا صغيرة، ما كانت عقلية اوروبية. أكيد. ولكن الفورمة والوجه كاع ما اوروبي، العقلية اوروبية تقدر حتى هي عندي فيها شك. لا كانت عندي فورمه مغربية، كانت عندي فورمه اوروبية، ولكن نزار بغاني نرجع فورمه مغربية. واقيلا غا اوروبا عاقت بك ما تساهليش فورمتهم وحيدوها لك عاوتاني. المهم اسمع الياس، انا واحد الانسانة واضحة، ما كنحملش النفاق، ما عنديش مع الخطر، بغيتك ما بغيتكش ما بغيتك، ومتواضعه وما نقنيش لك، ونبغي لك الخير ونتلاح معاك في العافية، ولكن هاد العافية طافية. ولكن هاد النوع ما عندهمش الزهر مع البشر. يا الصراحة يا ملاك انت عريضة. لا ما عريضاش، غلاضيت انا. لا ما داويش على الفورمة ديالك، هادي راه فيها اخلال بحال عام. انا داوي على قلبك، القلب ديالك زعما كيبغي الخير الناس. لا.